أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه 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 أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم بسم لا قوة الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لهم نعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لهم وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا ولا قوة الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لهم وله الفضل وله الثناء الحسنى لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى لا إله إلا الله مخلصين لَهُ الدِّينُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ بِسْمِ اللَّهِ اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا. وبالاسلام دينا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد الرسول وبالإسلام دينا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لَهُ وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلي إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتقل. إلا برحمتك فاجعل لي اجعل لي عندك عهدا وفي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إن انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما بارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم إن انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد